انا قال لي نعطيوك نص بقعه، نعطيوك ربع بقعة وخوك ربع واختك ربع، الا عليكم بقعة ديال 8 متر كتسوى الثمن ديالها 25 مليون وملوحه في اخر الدنيا في العنشان. لا بالعكس، انا ما غنتسنيش ليهم، كاين محكمة ادارية بيناتهم وماشي كنهدد. لا عليكم، لا عليكم. واش هذا كوخ؟ هذا كوخ، هذا كوخ، هذا راه ما بغيناش نتعود ديال الدار، انا ساكن عندنا الدار، ولكن داك المشروع ديال الحمام شنو يعوضنا عليه؟ انت كتسيني على كوخ وما تعاودش تطلب التعويض، وهادشي اللي عطيناك اقتنع به، اللي عطيناك ما عجبكش الحال غنسحبوا داكشي من تحت يدي. انا شوف، انا ما غنسينيش هذا القرار هذا اللي غيتلقاي. معكم سي محمد كريمة ابن الهالك اللي مات خلات ارتدى دار الحمام، حمام ودار. حمام هو متق، عنده مشروع، عنده وثائق، عنده رخصه من 1982 عطينا الحاج بارك العريبي من بوقنادل، وعنده رخصه ديال بير، وعندنا رخصه ديال شهادة ادارية خدينا 2010، خدينا شهادة ادارية من عند القائد السلطات المحلية والسيد المقدم. ولهذا بالله عليكم، بالله عليكم، واش هذا كوخ؟ هذا كوخ، هذا كوخ، هذا راه ما بغيناش نتعود ديال الدار، انا ساكن عندنا الدار، ولكن داك المشروع ديال الحمام شنو يعوضنا عليه؟ هو مشروع، هو كنخلصوا ضريبة، نخلصوا واجبات، حنا ماشي ضد المصلحة العامة اولا ضد المصلحة، لا، حنا يعوضونا هاد الناس باش غنمشي في الاخر تتسيني على الهدم. اولا كتدخل لعند القايد تيقول لك اسيدي، ولا تيقول لك شوف اسيدي، انت كتسيني على كوخ وما تعاودش تطلب التعويض، وهادشي اللي عطيناك اقتنع به، اللي عطيناك ما عجبكش الحال غنسحبوا داكشي من تحت يدي. انا شوف، انا ما غنسينيش هاد القرار هذا اللي غيتلقاي. وثانيا غنمشي اعلى ما يكون، كاين الادارية، كاين المحاكم، كاين لان هادشي كان انا متفق معكم هادشي عشوائي، ولكن عشوائي علاش عطيتونا في الاول رخصه باش نبنيو حمام؟ هو عشوائي، ولكن علاش السيد العامل سينا رخصه 1982؟ علاش سينا لنا السيد العامل؟ علاش سينا فيها رئيس الجماعة ديال بوقنادل؟ علاش القايد خلانا نبنيو؟ علاش ديك الساعة المصالح اللي كانت خاصة عطينا باش نبنيو؟ حتى لدابا ما كنا ماشي ضدكم، ماشي ضد المصلحة العامة، يعني بغينا تطور، بغينا تنمية، بغينا اصلاح، هذا انا ماشي ضد هذا الشيء. ولهذا بالله عليكم، هذا كوخ، صور اخي، واش هذا كوخ؟ شوت كتشدوا نتوما، واش هذا كوخ؟ الا كان كوخ ما بغينا والو، حنا ما يعاودونا ما نعاودهم، العوض لله الواحد القهار. الا كان كوخ هذا، نعم اخويا. التعويضات اللي عطاك بحالاش التعويضات اللي عطاك دابا؟ حنا انا عندي اختي هنا عندها الدويره ديالها وقابله الحمام ديالهم، واخا عندي اخت هنا عندها الدويره ديالها وقابله الحمام ديالهم، عندي اختي اخرى مقابله الحمام ديالهم، انا وخاي مقابلين الحمام ديالنا وساكنين. اختي قال لها عندك تعوضناك ما تديش في الحمام ديالكم، علاش؟ مشروع ديال ما خلات لها حقها وعندها دار، هي تستافد الدار وتستافد المشروع ديالها، علاش غيتستافد هي؟ علاش غتستافد هي في الدار ديالها والمشروع ديالها فين غتضيع؟ رزق ما تضيع فيه. اختي الاخرى قال لها انت استافدتي ما غاديش، انا قال لي نعطيوك نص بقعة، نعطيوك ربع بقعة وخوك ربع واختك ربع، الا عليكم بقعة ديال 8 متر كتسوى الثمن ديالها 25 مليون وملوحه في اخر الدنيا في العنشان. وهذوك اللي عندهم الدويره ديال المستافد ديال خواتات، علاش غيستافدوا في الديور ديالهم؟ غيستافدوا في الديور ديالهم الحمام ديالهم، لانهم ورثه من حقها تستافد دارها، هذاك مشروع ديالها قانوني، ودارها ماشي عشوائية، دارها عندها وثائق، عندها ملكية، عندها تقامت عليها على الاقل ب 24 مليون، لان العقبة باش تطلع هي فياج ديال الكياس كيسوى 1500 درهم كيطلع عليها ب 3000 درهم، نتحاسبوا. حنا ما كنعرف، حنا ماشي ضد القانون، حنا مع القانون، باش غدا ولا بعد غدا يقول لي سني la décision بان كانت عندك كوخ وتسنى على الكوخ وما تعاودش تطالب بشي حق، لا بالعكس، انا ما غنتسنيش ليهم، كاين محكمة ادارية بيناتهم وماشي كنهدد، لان القانون كاين فصول، كاين بنود، كاين وثائق، كاين ظاهر شريف، كاين عدم احتكار الحرية ديال الانسان، كاين واش هذا اللي كيتسمى انا ماشي ضد الترياب، حنا ماشي ضد الاصلاح، انا مع الاصلاح. بالله عليكم، انسانه هذيك كانت والده الله يرحمها ويوسع عليها، وهي والوالد ديالي كيدفعوا البرويطه باش يضربوها من تما، وضرب تمارو بنات مشروع بنات تقام عليها بواحد 200 و 250 مليون، يجي هو يعطيني بقعة ب 25 مليون، يقول لي استفدتي انت واختك في نص بقعة. رسالة ديال الرسالة ديالي هو كنوجه هذا الخطاب للراي العام، للراي العام، لكن هذا الشيء من الحق من هو هنا كنهضروا عارفين راسنا كنكبوا الماء بالرمله، ولكن كاين المحكمة، القضاء راه مستقل، القضاء راه مستقل. قضاء بعيد عن الحكم، بعيد عن السلطه، بعيد على اي حاجه. الا كان القضاء نزيه غينصفني، الا غير نزيه ديك الساعة اللي بغى يعطيوني يعطيوني، باش يعطيوني ما بغيتش. انا بغيت والو، تعويض كوخ يعطيو الروسهم. هذه راه دار ساكن فيها انا وخاي واختي. شكرا. اختي راه عندها دار، ما يمكنش تقول انت استفدتي ما ديش. علاش؟ هاد الدار ديال امها، ديال وريتها هي كتسال. شكرا.